السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع القلوب البارزة. سهل جدا وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، أو ممكن كمان ندخله في أكتر من عمل. يعني ممكن تعملي منه شنطة، تعملي منه شال مستطيل، تعملي منه حاجات كتير جدا. الشال أتمنى طبعا إن هو ينول إعجابكم. لا تنسوا إذا عجبكم الفيديو فضلا ليس أمرا تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي أول مرة تتابعني تدوس سبسكرايب، وكلنا ندوس على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد دايما. هنستخدم مع بعض زي ما احنا شايفين خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. وافضل طبعا لاستخدام المربع النهارده ان احنا نستخدم الخيوط الصوف، بتدينا شكل جمالي. يعني طبعا بيخلي الغرزه المنتفخه اللي هنشتغل بيها وهي غرزه البوب كورن بتكون منتفخه وجميله ومن يعني منفوشه بطريقه حلوه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بنبتدي نعملها مجموعه من السلاسل اللي هنشتغل بيها هتكون 26 سلسله. هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط حلقه على الهوا بالشكل ده. هدخل داخل الحلقه. بنشتغل في المربع كله بغرزه الحشو وغرزه البوب كورن فقط لا غير. هلف الخيط واخرج من الحلقه. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. السطر الاول كله بيكون بغرزه الحشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بس قبل طبعا ما نشتغل غرزه الحشو بتاعتنا هنرتفع بقى. بسم الله كده. واحد، انا بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. بعد ما ارتفعت 26 سلسلة، وده طبعا زي ما احنا شايفين بيكون عرض المربع، بسيب سلسلة الأولى واروح لسلسلة رقم 2 في الحلقة الخلفية الباك لوب. اسحب الخيط واخرج. عندي حلقتين على الإبرة، بلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون عملت غرزة حشو. وكل غرزة بتقابلني أو كل سلسلة بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. بيكون عندي 25 غرزة حشو. بكمل السطر كله بغرز الحشو زي ما احنا شايفين وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده انتهى السطر زي ما احنا شايفين ب25 غرزة حشو. والسطر اللي جاي كمان بيكون 25 غرزة حشو زيهم بالظبط، مفيش أي اختلاف. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، بلف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. نسحب معايا خيط البداية دوت عشان اخفيه معايا تحت الغرز، بجيبه في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين. بندخل فين؟ بندخل في الفراغ الصغير اللي بيكون تحت كل، يعني فوق كل غرزة وتحت حرف الفي بيكون عندي على الابرة الضلعين الامامي والخلفي. وهاخد معايا خيط البداية ده عشان اخفيه معايا. هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه. وبشتغل فوق كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. بكمل لغاية ما اوصل لنهاية الراوند وهرجع لكم تاني. زي ما احنا شايفين انتهى السطر التاني ب25 غرزة حشو بردك بنفس العدد اللي كان في السطر الاول. طيب السطر اللي جاي هيكون هيكون سلسلة، وبلف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بس نظبط بس الزوم في الكاميرا. هشتغل 12 غرزة حشو، بعد كده هشتغل بوب كورن، وبعد كده 12 غرزة حشو. اول واحدة كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وزيهم بالظبط بيكونوا بعد غرزة البوب كورن اللي هنشتغلها 12 غرزة حشو. طيب هنشتغل في الفراغ اللي جاي اللي هو رقم 13. هشتغل 5 غرزة عمود بلفة. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ ومش هرتفع اي ارتفاع يا بنات من المكان اللي انا شغالة فيه. هشتغل العمود بلفة ال5 عمود بلفة في الغرزة اللي جاية على طول. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بقى معايا حلقتين. هدخل الفراغ رقم 13، اسحب الخيط واخرج. عفوا. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده ده اول عمود. تاني في نفس الفراغ، تاني عمود، تالت عمود في نفس الفراغ، رابع عمود في نفس الفراغ، خامس عمود في نفس الفراغ.
بعد ما اشتغلت 5 غرزة عمود بلفة هسحب الخيط بتاعي بالشكل ده شوية، وهاجي هنا عند الغرزة الاولى اللي اشتغلتها اهي، بنعد 1 2 3 4 5، عند اول واحدة تحت حرف الفي ليها بدخل وبسحب معايا الحلقة اللي احنا سحبناها لفوق من تحت حرف الفي بالشكل ده، وبقفل بسلسلة. السلسلة دي طبعا مش مسافة ولا حاجة، السلسلة دي بقفل بيها غرزة البوب كورن نفسها، علشان خاطر طبعا لما باجي ارتفع لفوق واشتغل بشتغل في الفراغ ده. هروح بعد كده بقى ايه الغرزة اللي بعدها اهي، بروح مباشرة اشتغل فيها غرزة حشو على طول اهي، وبعدها كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، بتكون جايه بكيرف مايل شويه ما ننساهاش عشان العدد بتاعنا ما يتلخبطش. 12 زي ما احنا شايفين. بصوا بقى هيبتدي ده طبعا اول جزء في القلب عندنا، زي ما احنا شايفين هيبتدي تبان كل الغرز البوب كورن اللي هي البارزه بشكل جميل جدا، وبيبان معانا طبعا القلب بعد كده لما بنوصل لنهايه المربع بشكل تحفه. السطر اللي جاي بيكون كله غرز حشو فوق ال25 غرزة، 25 غرزة زيهم بما فيهم غرزة البوب كورن نفسها. برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية واشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو، هشتغل غرز حشو لغاية ما اوصل للمكان ده وارجع لكم. كده وصلت معاكم، اشتغلت 12 غرزة حشو كده، دي مكان غرزة البوب كورن. بنزل من تحت، شايفين فاكرين السلسلة اللي كنا بناخدها اللي قلنا نقفل بيها غرزة البوب كورن نفسها من تحت الضلعين زي ما احنا شايفين، واسحب الخيط بتاعي واشغل غرزة الحشو ايه اللي هنشتغلها في المكان ده. ارجع اشتغل على ال 12 غرزة حشو اللي تحت، اشتغل عليهم 12 غرزة حشو زيهم لغاية ما اوصل الى نهاية الراوند. بالشكل ده خلصنا السطر اللي هو رقم 4. سطر رقم 5 برتفاع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. هشتغل كام غرزة حشو بعد كده نعمل بوب كورن؟ هشتغل 10 غرزة حشو على 10 غرز الاولانيين، و10 زيهم في نهاية السطر. كده 1، احنا طبعا ارتفعنا سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بعد كده بشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت 10 هشتغل غرزة بوب كورن 1 مكونة من 5 عمود بلفة، 2 في نفس الفراغ عمود، 3 في نفس الفراغ، 4 في نفس الفراغ، 5. خلصنا ال5 أعمدة. بسحب الخيط شوية كده لفوق وباجي لأول غرزة، احنا بنعد كده 1 2 3 4 5، دي أول غرزة عندي. بنزل تحت حرف الفي ليها وبسحب الحلقة ايه اللي احنا سحبناها فوق. بصوا صباعي الأوسط ده في الخلف كده بضغط غرزة البوب كورن عشان تكون منتفخة معايا، وبسحب الحلقة دي من هنا زي ما احنا شايفين. بعد كده بقفل بسلسلة. هيقابلني بعد كده هنشتغل فوق الغرز اللي جاية دي، فوق ال3 غرز الجايين هشتغل 3 حشو. 1 2 3. الغرزة رقم 4 بعد ال3 دول هشتغل فيها غرزة بوب كورن بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها طبعا في الغرزتين اللي هي تحت دي واللي فوق معانا. 5 غرزة عمود في نفس الفراغ، وبعد كده بقفلهم بنفس الطريقة اللي هنشوفها مع بعض. 1 2 3 4 5. بسحب الحلقة بتاعتي وبروح لأول عمود بلفة اشتغلناه، بنزل تحت حرف الفي واسحب الحلقة دي معايا واقفل بسلسلة. هيقابلني 10 غرزة حشو، هشتغل عليهم 10 غرزة حشو زيهم لغاية ما اوصل الى نهاية السطر زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بعد ما خلصنا السطر زي ما احنا شايفين بيكون كله غرز حشو، يعني 25 غرزة حشو على 25 فراغ هيقابلوني. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية وبشتغل غرزة حشو على كل غرزة حشو تقابلني
وكمان فوق غرز البوب كورن بشتغل فوق كل غرزة منهم، يعني كل ده حشو، وكمان الفراغين دول، الفراغ بتاع البوب كورن دي بشتغل فوقيها حشو، ودي كمان حشو، وكل سطر عندي بيكون غرز حشو. بكمل بقى السطر كله وارجع لكم نكمل سطر جديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين ببتدي ارتفع سلسلة. احنا طبعا معانا 25 غرزة حشو، برتفع سلسلة وببتدي اشتغل على الثمان غرز الاولى 8 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8. الغرزة اللي جاية بتكون بوب كورن، يعني 5 عمود بلفة في نفس الفراغ وبنقفلهم غرزة فشار. 1 2 3 4 5. بسحب الحلقة الخاصة بالعمود الأخير وبدخل فوق أول فراغ عندي، بعد 1 2 3 4 ورقم 5 اللي هو طبعا الأول. بدخل تحت حرف الفي وبخلي معايا كمان على الإبرة الحلقة الخاصة بالعمود الأخير، وأسحبها من تحت العمود الأول زي ما احنا شايفين، وبقفل بسلسلة. بعد كده هشتغل 7 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7. غرزة بوب كورن في الفراغ اللي جاي. دي شعر دندي طبعا، شعرة بيضة خفيفة جدا. 1 2 3 4 5. هسحب الحلقة الأخيرة واسحبها من تحت أول عمود وأقفل بسلسلة. هيقابلني 8 غرزة حشو، هشتغل فوقيهم 8 غرزة حشو زيهم، زي ما ببتدي في بداية السطر عندي بختم في نهاية السطر كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. لو لقيتي العدد مش مظبوط معاكي 8 يبقى في حاجة غلط في العدد اللي انت اشتغلتيه. يبقى السطر دوت اشتغلنا 8 في اول السطر، 8 في نهاية السطر، 7 في منتصف غرز البوب كورن زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون كله غرز حشو. وطبعا ترتيبة او نظام المربع عندنا النهاردة سطر بنشغل فيه غرز بوب كورن في اعداد معينة، والسطر التاني دايما بيكون عندك حشو. فريدي خلاص بقى تحفظي القاعدة دي، انك في تاني سطر بتشغلي فيه بوب كورن يبقى عندك كله حشو ان شاء الله. بشغل فوق كل غرزة غرزة حشو لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. وطبعا زي ما احنا عارفين فوق غرز البوب كورن برضك بيكون حشو، ولغاية نهاية السطر هكمل وارجع لكم. في بداية السطر الجديد برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. بصوا شكل القلب بتاعنا بيبتدي يبان في منتهى الجمال وروعة، مميز جدا، وهو في منتهى السهولة والبساطة. هشتغل بقى في السطر ده كام؟ هنشتغل في اول 6 غرز حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. في الغرزة رقم 7 غرزة بوب كورن. 1 2 3 4 5. نسحب الحلقة ونسحبها من تحت اول عمود، وطبعا نتأكد من العدد بتاعنا ان هو العمود الاول فعلا مش غرزة الحشو اللي قبله. هرجع اشتغل 11 حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 11. الغرزة اللي جاية غرزة بوب كورن. 1 2 3 4 5. بسحب الحلقة لفوق الأخيرة وبعد 1 2 3 4 5، أو بعد 1 2 3 4 5، بس طبعا أنا بعد من اليسار عشان أوصل لأول واحد مباشرة. واسحب الحلقة زي ما احنا شايفين، واسحب وأعمل غرزة سلسلة فوق البوب كورن نفسها. هيقابلني 6 حشو، بشتغل فوقيهم 6 حشو. 1 2 3 4 5 6، وبرتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. وفوق كل غرزة من الغرز ال25 بشتغل 25 غرزة حشو. هشتغل 25 غرزة حشو وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في السطر الجديد. بنبتدي نرتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. بنشتغل في السطر ده 4 حشو. 1 2 3 4، وغرزة بوب كورن في رقم 5. 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. بسحب حلقة آخر عمود، ومن فوق أول عمود اشتغلناه اهو بنعد 1 2 3 4 5. بسحب الحلقة اللي هي طبعا الأخيرة وبعمل سلسلة. هشتغل كام غرزة حشو هنا بقى دلوقتي؟ 15. 1 2 3 4 انا عارفة الشعرة دي مضايقاني جدا كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. الغرزة اللي جاية غرزة بوب كورن، وفي النهاية هيتبقى لي 4 غرز. 1 2 3 4 5. من فوق أول عمود بسحب الحلقة وأقفل بسلسلة. آخر 4 غرز. 1 2 3. آخر واحدة بصوا جاية بكيرف مايل، هي مش باينة خالص، ما ننساهاش. 4. السطر اللي جاي كله برتفع سلسلة وبشتغل غرز حشو على كل الغرز ال25 زي ما اشتغلنا طبعا في كل السطور اللي فاتت. طيب السطر اللي بعد يعني كل السطر دوت كله غرز حشو زي ما احنا شايفين حتى النهاية. بشتغل على كل الفراغات اللي قابلني غرز حشو. السطر اللي بعده هيكون تكرار للسطر ده، وبعد منه حشو، وبعد منه تكرار للسطر ده، وبعد منه حشو. يعني هشتغل كمان سطرين بنفس التكرار ده، وكمان سطرين حشو، وارجع لكم. انتوا عارفين طبعا ان ما بين كل سطر وسطر بيكون في عندي سطر حشو. يعني هكمل السطر اللي جاي ده حشو، وبعد منه تكرار السطر اللي اشتغلناه مع بعض، وبعد منه حشو، وبعد منه تكرار السطر اللي اشتغلناه هو مع بعض، وبعد منه حشو. يعني 4 حشو بوب كورن، 15 حشو بوب كورن، 4 حشو. بكررهم مرتين، وما بين كل مرة والتانية في غرز حشو طبعا في السطر اللي بعده. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. زي ما احنا شايفين احنا بقى عندنا 1 2 3 مراحل فوق بعضهم في نفس الفراغات او في نفس الاماكن اللي احنا بنشتغلها ايه زي ما شفنا ايه مع بعض. وما بين كل مرحلة ومرحلة في سطر بغرز الحشو. تقدروا على فكرة ما تخلوش القلب، لو مش حابين القلب بنفس الطول اللي انا هعمله، تقللوا مرحلة من المراحل دي.
يعني تخلوا ايه مرحلتين بس. ولو حابين زي ما انا عملت بالظبط كده هيكونوا 3 مراحل. وبعد كده في نفس السطر الجديد ده اللي هنشتغله هيكونوا بردك في البداية 4 غرز حشو، 1 2 3 4، واشتغل بوبكورن تاني. هيبقوا 4 مراحل. لو حابين تخلوهم 3 بس يبقى هتعملوا الخطوة اللي احنا بنعملها دي مع بعض في السطر اللي هو طبعا المرحلة اللي فاتت دي. نشتغل 5 عمود، 1 2 3 4 5. نسحب الحلقة بتاعتنا من فوق اول عمود ونقفلها بسلسلة. دلوقتي هنشتغل كام غرزة حشو؟ 7 غرزة حشو بس. 1 2 3 4 5 6 7. وفي رقم 8 هشتغل بوبكورن. 1 2 3 4 5. نسحب الحلقة الأخيرة للعمود الأخير ونسحبها من فوق أول عمود عملناه وبقفل بسلسلة. هرجع أشتغل 7 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7. وفوق غرزة البوبكورن طبعا في غرزة الحشو اللي فوق غرزة البوبكورن بشتغل غرزة بوبكورن تانية. وبعد كده بكمل 4 غرزة حشو. وفي السطر اللي جاي برتفع سلسلة وبشتغل 25 غرزة حشو. هكمل السطر دوت وبعد كده السطر اللي وراه وارجع لكم. رجعت لكم تاني في بداية السطر الجديد. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. بنبتدي خلاص نقفل القلب زي ما احنا شايفين. في بداية السطر المرة دي هنشتغل 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. والغرزة رقم 6 هشتغل فوقيها بوبكورن مكونة من 5 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 2 3 4 5. بسحب الحلقة الأخيرة وبسحبها من تحت الحلقة لحلقتين للعمود الأول وأقفل بسلسلة. أرجع أشتغل 4 غرزة حشو. 1 2 3 4. نرجع نشغل غرزة بوبكورن تانية. 1 2 3 4 5. ونقفلها. 3 غرزة حشو. 1 2 3. والغرزة اللي جاية بوبكورن. 1 2 3 4 5. ونقفلها. تاني برجع 4 غرزة حشو. 1 2 3 4. وغرزة بوبكورن. 1 2 3 4 5. بسحب الخيط من أول غرزة
وبقفلها سلسلة. في النهاية بيكون عندي 5 غرزة حشو زي ما ابتديت بالظبط السطر ايه مع بعض كده. 1 2 3 4 رقم 5 سلسلة، بلف شغلي الناحية التانية وغرزة حشو فوق كل الغرز اللي هنلاقيها قدامنا. في النهاية بيكون معايا هو نفس العدد 25 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين القلب قدامنا جميل قد ايه. السطر اللي جاي بنقفل فيه القلب وبعد كده 3 سطور او 4 سطور عفوا 4 سطور بغرزة الحشو عشان نكون دقيقين في العدد. برتفع سلسلة، بلف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. السطر ده هنشتغل في البداية 6 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 والغرزة اللي جاية بوب كورن. 1 2 3 4 5 ده كده في حاجة بايظة معانا. كده عملنا بوب كورن. هروح للغرزة اللي جاية حشو، الغرزة اللي وراها بوب كورن. 1 2 3 4 5 بسحب خيط من فوق اول عمود ونقفل بسلسلة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم عشان الخيط اللي عمال ايه يعكسنا ده. بعد كده هشتغل 7 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 وارجع اعمل بوب كورن حشو بوب كورن. 1 2 3 4 5 نسحب الحلقة من فوق اول عمود ونقفلها بسلسلة. الغرزة اللي جاية حشو والغرزة اللي بعدها بوب كورن. 1 2 3 4 5 واسحبها من فوق اول عمود واقفل بسلسلة. في النهاية بتبقى عندي 6 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 كده بالشكل ده بيكون اتقفل القلب معانا خلاص. بصوا، والسطر اللي جاي والثلاث سطور اللي بعده بيكونوا كلهم بغرز الحشو بشكل طبيعي. اني برتفع سلسله وبشتغل على كل الخط بتاعي 25 غرزه حشو وارجع سلسله 25 غرزه حشو سلسله 25 غرزه حشو لغايه ما بنوصل لنهايه المربع. بالشكل ده بكون وصلت لنهايه الفيديو النهارده، واتمنى ان الحلقه النهارده تنول اعجابكم والفكره تكون سهله وبسيطه عليكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.